السلام عليكم. تخيل معايا إن في طفل عنده برد صيف وشتاء وبيعطس دايما كتير. فهنا لازم نفكر برضو في حساسية الأنف أو الألرجيك راينيتس. طب إيه هي الألرجيك راينيتس باختصار يعني؟ آه، الألرجيك راينيتس هو طفل عنده ريكارنت نيزل ديسشارج، بينزل من الأنف إفرازات كتيرة متكررة. تمام. فأنا لما بيجي لي طفل زي كده، أول حاجة ببدأ أسأل هل في مثلا الطفل ده عنده حساسية، بياخد جلسات أو بخاخات. إن إحنا دايما ده أول سؤال. تاني سؤال بسأله هل عنده مثلا أي حساسية في جلده أو بقع بتظهر في جلده، عشان أدور على الأتوبي أو الأتوبيترايات. إيه الأتوبيترايات ده؟ هما حاجة من ثلاثة: حساسية أنف، حساسية في الجلد، وبرونكيال أزمة أو حساسية الإيه، الشعب الهوائي. تمام. فوجود واحدة منهم بيزود احتمال وجود الاتنين التانيين بنسبة كبيرة. كمان ممكن نسأل على التاريخ المرضي في العائلة منتشر فيها الحساسية ولا لأ. فأنا لما بيجي لي طفل كده شكوته إن الأم بتشتكي إن الطفل ده عنده رشح من الأنف، أو عنده برد صيف وشتاء وبيعطس كتير جدا، ببدأ أسألها عن الأسئلة دي، ودي حاجة مهمة جدا. تمام. فعرفنا إن الشكوى الرئيسية إن إيه، إن الطفل ده عنده إيه، ريكارنت نزل ديسشارج. غالبا بيكون وتري يعني. في الحالات العنيفة ممكن تلاقي شوية بلط بسيط يعني. ايه تاني؟ تيجي تفحص بقى الطفل ده، هل في فيفر؟ مفيش فيفر. ودي حاجة مميزة جدا للألرجيك راينيتس، إن مفيش فيفر، مفيش حرارة. تمام. تيجي تبص على الميكوزا بتاعت الأنف من جوه، فأنت بتشوف إيه، بيل ميكوزا أو إيه زي الفايروت كده، بينك الفايروت ميكوزا. تمام. وده بيفرقها برضه عن دور البرد. زي ما هنقول الفروق بينها وبين دور البرد العادي، ايه إيه الفرق بين الالرجيك راينيتس او حساسيه الانف وبين دور البرد العادي، وليه الرشح طول مش برد عادي. تمام. فهنا مفيش فيفر في حساسيه الانف، مفيش حراره، الطفل مش سخن. تمام. دي اول حاجه. تاني حاجه ان الطفل الميكوزا او البطانه بتاعت الانف من جوه بتكون شفاف، يعني ايه، باهتة أو لونها بينك شوية. عكس خالص في دور البرد، بتكون الأنف نفسه محمر ومحتقن. ومحمر ومحتقن زي ما احنا، ده في دور البرد العادي. هنكمل فحص الطفل ده، لو شفنا زوره هنلاقي زوره كويس. هنعد مثلا معدل التنفس بتاع الطفل ده، هنلاقي معدل التنفس بتاعه يعتبر كويس إلى حد ما. ف دي كده معظم الفروق بينها وبين الايه، دور البرد. ايه الفروق؟ زي ما قلنا بطانه الانف من جوه، زي ما قلنا الفرق بين الاثنين. تاني حاجه ان دور البرد هتلاقي فيه مايلد فيفر او حراره بسيطه، انما هنا في حساسيه الانف مفيش حراره. حاجه رقم ثلاثة ان الطفل فيه إن الطفل هنا عنده ريكارنت يعني ايه، بتروح وتيجي. برضو من ضمن أعراض حساسية الأنف إن الطفل يكون بيهرش في مناخيره، بيعطس كتير. دي برضو من ضمن الأعراض. فاحنا كده أعراض باختصار إن الطفل غالبا شكوى الأم هتيجي تقول لك إن الطفل عنده برد صيف أو شتاء ومناخيره شغالة على طول، الطفل بيعطس، الطفل بيهرش في مناخيره، مفيش حرارة، مفيش كحة، مفيش زور الطفل ده كويس، معدل التنفس بتاعه كويس. تمام. دي الأعراض. وقلنا الفرق بينه وبين دور البرد إن دور البرد غالبا بيكون فيه حرارة يعتبر بسيطة. دور البرد فيه بيكون الميكوزا من جوه أو بطانة الأنف من جوه بتكون محمرة، على عكس طبعا إيه حساسية الأنف. نيجي بعد كده لآخر نقطة، إن الألرجيك راينيتس أو حساسية الأنف غالبا مرتبطة بحساسية تانية، بأنواع حساسية تانية زي الإيه، زي مثلا يكون معاه حساسية على صدره، أو يكون في حساسية جلد. إنما دور البرد لأ. غالبا برضو حساسية الأنف بتكون ريكارنت متكررة. احنا قلنا طفل صيف وشتاء، على عكس طبعا إيه دور البرد. تمام. طب نيجي نتكلم على العلاج بقى. والله أهم نقطة في العلاج إن أنا أتجنب المؤثرات، أتجنب الحاجات اللي بتزود معايا الحساسية بتاعت الأنف. مثلا وليكن مثلا يعني عشان نتكلم في النقطة دي بالتفصيل، هنشرح بس إن في نوعين من الحساسية، اللي هي حساسية الأنف. في نوعين: في حاجة اسمها سيزونال، في حاجة اسمها بيرينيال.
السيزونال دي الطفل مثلا كل ربيع او كل خريف كده، وده غالبا بسبب ايه لقاحات النباتات والكلام ده كله بيجي في الهواء، فبيعمل للطفل حساسيه او للشخص الكبير عموما يعني. هي حساسيه بسبب الايه كل ربيع او كل خريف. تمام. انما التانية دي طول السنه الطفل مثلا ممكن يكون عنده حساسيه من الغبار، حساسيه من الحيوانات. مثلا تيجي تنظف البيت قدامه فتلاقي الطفل الاعراض الحساسيه عنده ظهرت، بيقعد بيرش مناخيره، بيعطس. فدي كده دي النوعين. فانا اول حاجه في العلاج ان انا ابعد الطفل ده عن ايه، عن الحاجات دي. تمام. عن الحاجات اللي هي بتزود عليه الحساسيه، سواء بقى كان تراب، اتربه، حيوانات، وهكذا. تمام. نيجي لتاني نقطه في العلاج. لو انا بتكلم الطفل دلوقتي عنده رشح مناخيره، الطفل ده دلوقتي عنده عنده عطس، الطفل ده عنده يعني بيهرش مناخيره. تمام. فانا العلاج بتاعي غالبا هيكون حاجه مضاد للحساسيه زي الايه الانتي هيستامينز يعني. ممكن استخدم بقى في ستيل دروبس او زرتيك او لورتيدين، الحاجات اللي هي الحساسيه على حسب وزن الطفل. ممكن كمان بقى نيجي ليه استخدم حاجه يعني كانتي انفلاماتوري شويه في الانف، زي مثلا النيزونيكس سبراي او البيكلو سبراي. وزي ما احنا قلنا ان انا اهم حاجه برضو ان انا ابعده عن المؤثرات. نيجي بقى ده كده الكيوراتيف تريتمنت. برضو من ضمن العلاج اللي هو الكيوراتيف ممكن في حاجه اسمها نيزل كلين، فورات كده بتتضاف على نص كوبايه ميه وتغسل بيها مناخيره 3 مرات في اليوم، او بيستنشقها 3 مرات في اليوم. ده كده الكيوراتيف. ولكن بروفلاكتيك بقى، البروفلاكتيك يعني ايه؟ يعني كوقائي. انا الطفل ده انا عارف انه عنده حساسيه من الانف، مثلا بتجيله كل ربيع او كل خريف، وانا عارف التوقيت بتاعها كل سنه، فممكن قبل ما تجيله الحساسيه دي انا ادي علاج. ممكن ادي انتي هيستامينز برضه، حاجه زي فينستيل مثلا قبل الايه الاعراض لما تجيله. ممكن استخدم حاجه اللي هي الايه نيزو اوتال، دي حاجه اسمها صوديوم، دي برضه حاجه كده ايه بتستخدم كوقايه، برضه حاجه من ضمن الانتي هيستامينز يعني. بتستخدم برضو ده زي بخ في كل انف كل 12 ساعه لمده شهر. تمام. ودي هتمنع ظهور حساسيه الانف عنده. ده كده العلاج يعني. ولكن برضو يظل العلاج الاساسي هو البعد عن الايه عن الحاجات اللي بتزود عليه الايه الحساسيه بتاعت الانف. فده كده حساسيه الانف ودور البرد. لو رجعنا لدور البرد بقى، فاحنا هنقول الفرق بينه وبين حساسيه الانف. لو احنا بنتكلم عن دور البرد، فدور البرد ده هو اشهر حاجه او اشهر مرض انت هتقابله في الشتاء عموما يعني. بالنسبه للاطفال هتلاقي الام بتيجي تشتكي لك ان الطفل مثلا سخن شويه، مايلد فيفر، ممكن يعني 38 39. الطفل بيعطس، الطفل بيرشح من مناخيره، والرشح ده ممكن يكون وايت او ابيض يعني، او ممكن يكون اخضر او اصفر. ايه تاني؟ الطفل بيعطس، ممكن تلاقي الطفل متعصب شويه، irritable. تمام. فدي كده معظم الاعراض اللي انت هتشوفها في دور البرد، سواء كان في الاطفال او حتى في الكبار. برضو نكمل ايه تاني ممكن نلاقيه في دور البرد واحنا بنكمل. ف مهم جدا ان انا اعرف هي دور البرد ده دور برد عادي، دور برد عادي ولا حصل عليه بكتيريا انفكشن. ايه اللي يخليني اشك ان الطفل ده يكون عنده بكتيريا انفكشن؟ ان انا لقيت هاي فيفر. الفيفر لا، مش مايلد فيفر زي اللي احنا متعودين عليها، لا ده الطفل ديفلوب هاي فيفر. تاني حاجه ان مثلا لو الطفل بيرضع ده تلاقي له ساكلينج باور، او الطفل ده رضاعته قليله جدا، ما بيرضعش زي الطبيعي، تعبان وهمدان وما بيرضعش. دي تاني حاجه ممكن تخليني اشك ان الطفل ده بكتيريا عنده بكتيريا انفكشن يعني فوق دور البرد. تالت حاجه ممكن تلاقي ليه الديسشارج، لو الديسشارج بتاع الانف مثلا اخضر او ايه اصفر، فتبدا تشك لا ده بكتيريا الايه انفكشن. لو الطفل كبير شويه هتلاقي الطفل تعبان همدان، ما بياكلش كويس، وهكذا. تمام. لو الطفل اقل من 3 شهور، احنا قلنا اي حراره في طفل اقل من 3 شهور لازم يروح مستشفى طبعا، ولازم ياخد مضاد حيوي، ان هي تعتبر سبتسيميا انتل بروفد اذروايز. يبقى لو في فيفر في طفل اقل من 3 شهور فهي سبتسيميا انتل بروفد اذروايز. بقى انا تاني ايه اللي خلينا نشك ان الطفل ده هو دور برد عادي؟ احنا عرفنا الحاجات بتاعته، اللي هو حراره بسيطه، ممكن عطس، ممكن كحه بسيطه، ممكن رشح من مناخيره، ماشي. غالبا الكحه هتبقى ناشفه، ماشي. ولكن ماشي لو لقيت الحراره عاليه قوي، او لقيت الطفل ما بيرضعش او له سفرنج باور، لازم تسال الام على الرضاعه في الحته دي لانها مهمه. كمان لو لقيت الطفل مثلا ايه ما بياكلش وتعبان وهمدان، او في ديسشارج من مناخيره او افرازات من مناخيره بتكون لونها اخضر او اصفر،
فانت تبدا تشك ان في بكتيريال انفكشن. تمام. لو في طفل اقل من 3 شهور لازم مضاد حيوي طبعا، لان اي فيفر تعتبر سبتسيميا انتل بروفد اذروايز. يعني ايه سبتسيميا؟ يعني يعتبر ايه، لازم نشك ان هي يكون تسمم في الدم. تمام. لازم افحص الطفل. طبعا مفيش اطفال، مفيش كشف اطفال او عياده اطفال من غير ما تفحص العيل اللي قدامك. لازم تسمع صدره وتطمن ان الريسبيراتوري ريت بتاع العيان ده كويس. ماشي. وطبعا في دور البرد هيكون الريسبيراتوري ريت بتاعنا كويس. واحنا قلنا احنا الريسبيراتوري ريت ده هو اللي بيحدد لي اصلا الحاله بتاعت الطفل. يعني لو لقيت العيان اللي قدامي ده الريسبيراتوري ريت بتاعه كويس، خلاص اعالج الطفل والدنيا زي الفل. لو لقيته هو اكتر من الطبيعي والطفل ديستريسد اكتر من الطبيعي، واحنا قلنا لو في تاكيبنيا بس خلاص تمام ممكن نعالج الطفل في البيت. لكن لو في تاكيبنيا ومعاه ساينس اوف ريسبيراتوري ستريس، لا غالبا الطفل ده هيروح المستشفى يتعالج ايه في المستشفى. تمام. ده كده احنا قلناه قبل كده، ولكن احنا بنأكد تاني ان انا لما افحص الطفل في حاله دور برد الطبيعي جدا ان انا الاقي الريسبيراتوري ريت او معدل التنفس بتاع الطفل ده يعتبر كويس جدا. تمام. هنيجي تاني نفحص ايه، بص على صور العين، شوف لو في شوف بقى التونسلز، هتشوف الفارنكس. تمام. تقيس الحراره للطفل ده، ودي حاجات اساسيه في اي عياده اطفال. تمام. ممكن تبص على ودنه برضو بالمنظار، يعني نشوف حاجات بسيطه كده، ولكن غالبا في الحاجات دي كلها هتكون نورمال. تمام. احنا قلنا الحراره وبصينا على التونسلز، ممكن نلاقي احتقان بسيط كده في الايه في الحلق، احتقان بسيط في الحلق كله او في اللوز بشكل بسيط. نسمع صدر الطفل بقى ونتاكد ان الصدر ده ايه فري، مفيش اي حاجه، مفيش تزييق، مفيش اي حاجه. تمام. بعد كده العلاج غالبا في الحاله دي بيكون سمباتوماتيك. يعني ايه سمباتوماتيك؟ بعالج الاعراض وكده كده الايه دور البرد يعني ان شاء الله بياخد وقته بيروح لوحده. فانت بتعالج الطفل ده. لو الطفل ده عنده رشح من مناخيره ممكن تديله ايه على حسب والله هو سنه ايه. يعني عندي اوتريفين بيبي سلاين دي لو الطفل ايه يعني لحد 3 شهور 4 شهور. عند 6 شهور ممكن استخدم الاوتريفين بيدياتريك نيزل دروبس. اكبر من سنه او اكبر من سنتين ممكن ايه اكبر من سنتين ممكن استخدم الايه الادلت نيزل دروبس. ايه تاني، الطفل بيعطس ممكن اديله فينستيل. فينستيل سواء كان دروبس او فينستيل سيرب شراب. ايه تاني، الكحه ممكن استخدم ادويه الكحه اللي موجوده في السوق زي ايفبرونت او ايفروسبان، او الادويه بتاعت الكحه اللي هي معظمها اعشاب دي يعني، وما بتضرش الطفل وما بتاذيهوش في حاجه. ايه تاني، قلنا ما بيحتاجش مضاد حيوي الا لو الحاله انا اتاكدت ان هي خلاص بكتيريال ايه انفكشن. الطفل ما بيرضعش، الطفل ممكن نزود مضاد حيوي على حسب اللي قدامي يعني. طفل عنده حراره ممكن استخدم بقى الايه سيتال دروبس او فيرال دروبس او استخدم ابيمول على حسب وزن الطفل. كل الموضوع بسيط، وده الفرق بين الايه الالرجيك راينيتس ودور البرد العادي اللي هو الكومن كله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.